يا صباح الجمال، يا صباح العسل عليكم، وحشتوني قوي قوي. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهارده بقى يومي طويل جدا جدا، وورايا مشاوير وورايا حاجات، وهاخدكم معايا في اليوم كله. هوريكم كل حاجة عملتها من اول اليوم لحد اخره. اول حاجة كده، بسم الله، طبعا فطرنا. انا في الطبيعي ما كنتش بفطر، بس بابا ربنا يخليه يا رب ويبارك فيه بقى بيجيب لي الفطار يا جماعه عشان افطر، عشان كنت الاول بكسل افطر خالص. قعدت فطرت كده انا والعيال، طبعا مرضوش يفطروا، اكلوا خس بس مش مهم. المهم، انا لما ببقى مش عارفه، قولولي مين زيي ومين بيعمل زيي، اكتبولي في الكومنتات. لما بيكون ورايا مشوار او لما بكون طالعه برا البيت، ما بعرفش امشي ابدا برا البيت والبيت مكركب. بحس ان انا متوتره، بحس ان انا مش عارفه امشي. حتى لو اتاخرت على المشوار بتاعي، حتى لو اي حاجه، لازم اروق الاول قبل ما امشي. مش عارفه يا جماعه الخصله دي عند حد تاني، ولا انا عارفه ان اكيد في ناس كتير كده، بس برضو الموضوع ده فيا قوي. مش بعرف اطلع من البيت ابدا طول ما هو متكركب او اي حاجه. بحس ان انا لا، يعني عشان لو حصل لي حاجه بره البيت هرجع الاقي، يعني الناس لما تيجي تلاقي البيت نضيف ما بتقولش عليا كنت معفنه او اي حاجه. مش عارفه بقى الموضوع ده بجد صعب، يعني بيأخرني اصلا، بيأخرني عن مواعيدي عشان مش بلحق اروق بسرعه قبل ميعادي. المهم، طبعا كان ورايا مشاوير زي ما قلت لكم كده، فقلت يا روق ترويقه سريعه. طبعا مش يعني هلمع واسيق وكده، لا، بس اخلي البيت مترتب، بحيث لما اروح الاقي الشقه مترتبه وهاديه، ما تبقاش مكركبه، فالموضوع هيزيد اكتر. فقمت كده روقت البيت ترويقه على السريع. طبعا لازم الكنس ده، لان بجد ربنا يبارك في العيال، بتفرفد بطريقه مش طبيعيه. بس خديجة اصلا زهقت فريدة في عيشتها عمالة تشيلها كل شوية، رايحة جاية تشد فيشة المكنسة. بس شايفين المنظر ده؟ بس اسيب الأوضة تبقى هادية ورايقة، مش عايزة اكتر من كده. اللي هو ارجع الاقي الدنيا هادية، مش مليانة كركبة مكان النوم، البطاطين، الغسيل، الحاجات دي لا، ما بحبش المنظر ده. كمان شغلت دورة غسيل عشان كان عندي غسيل كتير، قلت اشغل دورة غسيل وانشرها قبل ما امشي. يعني ايه كده؟ هو انا كده هتأخر على الناس؟ مش مهم، المهم اخلص كل اللي ورايا قبل ما امشي. وما لمعتش ولا اي حاجه خالص ولا سيحت. بس الصلاة برضو كان فيها فرافيت، قلت ايه اكنسها على السريع كده عشان خاطر ما تنطورش او ما تزيدش يعني. قلت ايه اكنس على السريع كده يعني. بس يا جماعه السريع بيبقى بطيء مع العيال بجد. لو ببقى عايزه اخلص على السريع، زي ما انتوا شايفين رايحين جايين رايحين، وخديجه كل شويه اصلا تشيل فيشة المكنسه، وفريدة تروح تحطها كل شوية. ده بقى اللي بيحصل معاه. بس يلا مش مهم، الحمد لله يعني اليوم كان حلو وعدى على خير الحمد لله. وخلصت مشاويري وهاخدكم بقى معايا افسحكم. قلت لا، ما امشيش لوحدي. الحمد لله ان المشوار كان على البحر يا جماعه. انا اصلا بقالي كتير قوي ما بخرجش، ما بنزلش من البيت، ما بروحش في حته خالص. بجد زهقت، جالي ملل، جالي اكتئاب. ما بطلعش بره البيت ده ابدا. اخري يا اما اروح عند مامتي يا اما اروح عند حماتي، غير كده انا ما بنزلش. فالمشوار كنا احنا من يعني على طريق البحر، الحمد لله شفت البحر يعني اخيرا. بصوا المنظر ده، يا لهوي، ما اقدرش انزل واسيب المطبخ كده، اقسم بالله ما اقدرش مهما حصل. مهما حصل ومهما اتاخرت، ما اقدرش ما اقدرش ما اقدرش. شوفي الارض برضو كان في عيش وغسيل وكياس، لا، هروق. بصوا ترويقة على السريع، مسحت البوتاجاز كده، غسلت المواعين، مليت الازايز، دنيا المطبخ يبقى هادي رايق. اروح الاقي المطبخ رايق. المطبخ اصلا لو روحت لقيته متكركب خلاص مش هقدر اعمله. انا بروح اصلا ما بقدرش اعمل اي حاجه. بصي يلا هنا البحر. بصوا يا جماعه، كنت مبسوطه قوي، اخيرا شفت شمس، اخيرا شفت نور، شفت شارع، شفت عربيات. كنتش مصدقه بقى، عماله اقول لدودو كل شويه اول ما تشوفي البحر قولي باي باي للبحر. قولي باي باي، كاني عيله صغيره بجد. امال لو بتفسح كنت هنبسط ازاي؟ يعني انا فرحانه ان المشوار كان على طريق البحر.
بس يلا الحمد لله مش مهم. بس قلت ايه هوريكم بقى المنظر، وهوريكم بقى ايه البحر والشوارع والناس والبني ادمين، عشان لما بتخرجوش وقاعدين في البيت زيي تشوفوا الجمال وتشوفوا الدنيا برا عاملة ازاي، بدل ما احنا قاعدين محبوسين في البيت. يلا الحمد لله. المهم ربنا يا رب يديم نعمة البيت علينا، والحمد لله يعني. المهم بقى اتأخرنا برا، فطبعا جوعنا والعيال جاعت وكده، فطلبنا فراخ مشوية من برا واكلنا بقى، وانا طبعا كنت مبسوطة اوي كنت مبسوطة اوي باليوم بصراحة بالمشوار. والشجرة دي كانت عجباني يا جماعة، قلت اصورها لكم، كانت عجباني اوي، شكلها كان حلو. صورت لكم بقى منظر الشارع بالليل كده وهادي كده رومانسي. يا جماعة زي لكم الراجل في العربية السواق كان مشغل اغاني بقى ايه قديمة كده حلوة، يعني فكرتني بوقت وانا ايه صغيرة شوية كده، كانت اغاني حلوة كانت عجباني، كانت لايقة مع المود بقى، البحر والليل والشارع وكده. برضو مصورة لكم كل حاجة عشان تبقوا معايا. لما بيوحشني بطلع صورته واكلم فيه واسأله عن حاله وعن احواله وعامل ايه. لما بيوحشني بطلع صورته واكلم فيه واسأله عن حاله وعن احواله وعامل ايه. وبقول له وحشتني جدا وفرقت معايا وفعلا مش قادر عالشوق ولا عارف حتى تبقيه. بس كده ده كان فلوج صغير عن يومي النهاردة، حبيت اصور لكم فيه كل حاجة، وان شاء الله مش هاخر عليكم فيديوهات تاني. يا رب الفيديو يعجبكم، متنسوش تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة وتكتبوا لي كومنت حلو كده زيكم، تدعوا لي فيه وتقولي رأيكم في الفيديوهات بتاعتي، وتقولوا لي اي حاجة عايزين تقولوها تكتبوها لي في الكومنتات، انا بقرا كل الكومنتات وبرد عليها. بحبكم قوي قوي قوي، ربنا يا رب يخليكم ليا ودايما داعميني ودايما معايا.